السلام عليكم، معكم ابتسام، نتمنى تكونوا بألف خير. اليوم فيديو جديد ونهار جديد. روتين خفيف وصفات. اليوم غنخليكم معايا فقط غير في الكوزينه، ما غنمشيو فين. خليك معايا الا كنتي مهتمه بلا فيديو، وإلا كنتي اول مره كتشاهدي القناه ديالي ما تنسايش تشاركي فيها باش يوصلك هكذا دائما الجديد. وما تنساوش تدخلوا الانستغرام اللي غادي نخليه لكم لتحت اسفل لا فيديو. اليوم غادي نحضر معكم كريسات ساهلين ماهلين، ديال الدار، كيجيو رطبين وهشاش وبمقادير اللي بسيطه متوفرين في كل دار. وغادي نحضر معكم ايضا لي بات هكذا بلا صوص بيشاميل. وخليكم معايا الا كنتم مهتمين بلا فيديو، وما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم وتشجعوني بلي لايك ديالكم، وما تنساوش تخليو لي التعاليق ولو غير بنقطه باش تشجعوني، وان شاء الله باش نبقى نحط لكم دائما الجديد. ندوز باش نحضر الكريسات ديالي اللي غادي نحتاج ليهم: نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال السكر سنيده، بيضه، الملح، معلقه كبيره ديال الخميره، معلقه ديال حبه حلاوه وديال النافع، تقريبا معلقه ومعلقه هي 2 معالق، واحد شويه ديال الزنجلان وفاني. هنايا عندي تقريبا واحد 700 غرام او 650 غرام ديال الدقيق الابيض. الفرن رطب مزيان. هنايا غادا ندير واحد شويه ديال الملحه، غادا ندير جميع المقادير: فاني، معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، نص كاس ديال السكر سنيده، ونص كاس ديال الزيت المائده. وبالنسبه لديك البيضه غادا نديرو غير البيض ديالها، وداك الصفر غادي نخليوه باش غادي ندهنوه عليها. هنايا غادي نجمعوا العجين بالماء الدافئ. يعني واحد الكريسات اللي ساهلين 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 ساهلين، وبصراحه اقتصاديين. كيمكن ليك تعجنيهم وتخليهم يخمروا ويرتاحوا، سيري قضي شغلك حتى ترجعي عاوتاني وكوريهم وحطيهم في الطاوه اللي غندخلهم الفران، وغنخليوهم يرتاحوا عاوتاني واحد 10 ديال الدقائق، وديك الساعه كنطيبوهم في الفران. هنايا غادي نخلط جميع دوك المقادير اللي ذكرت لكم هكذا بالماء الدافئ. كاين اللي كيدير فيهم الحليب، الحليب تقريبا كأس كبير ديال الحليب مع 2 كيسان ديال الماء. هنا فقط هادو كما قلت لكم ساهلين ساهلين بمقادير، يعني راه متوفرين في كل دار، ما كيطلبوش منا شي مقادير. فقط نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال سنيده، فاني، بيض بيضه، الملح، ومعلقه كبيره ديال الخميره، وحبة حلاوة الا ما كانتش متوفرة. فقط يمكن لكم ديروا النافع وشوية ديال الجلجلان. هنايا ملي كنجمعوهم بالماء الدافئ كنحاولوا ما نجريوش ديك العجينة هكذا، فقط غير اون فوا كنجمعوها كنغطيوها وكنخليوها ترتاح واحد المدة في شي مكان دافئ. ومن بعد ما كترتاح لينا كتلاحظوا الحجم ديالها كيتضاعف ليها. كيف ما كتلاحظوا هنايا راه خمرت ليا العجينه. غادي ناخذ واحد المعلقه، تقريبا معلقه ديال زيت المائده، وكندهن ديك العجينه ديالي هكذا باش ما تلصقش ليا ملي غنكورها، ما تلصقش ليا في يديا. وغادا نبدا نحضر من العجين كويرات، كويرات اللي صغيورين. كيف ما كتلاحظوا معايا راكم كتعرفوا الشكل ديال الكريسات. بالنسبه اللي بغاهم كبار، ملي كنكوروهم وكنحطوهم في الطاوه اللي كنكونوا ديجا دهناها بالزيت، كنضغطوا عليهم هكذا بيدينا، وكنخليوهم يرتاحوا عاوتاني واحد المده ديال 10 دقائق. وديك الساعات كنشعلوا عليهم الفران وكنخليوهم يطيبوا. غادي نستمر انا فحال هكا حتى كنكمل الكريسات اللي عندي كاملين، وغادي ندهنهم بداك الصفر بيضه اللي غادي ندير معاه واحد المعلقه ديال الحليب وواحد المعلقه ديال القهوه سريعه الذوبان، وكندردر عليهم واحد شويه ديال الجلجلان. وغادي نخليهم كما قلت لكم يرتاحوا لواحد المده ديال 10 ديال الدقائق. وديك الساعه غادي نشعل عليهم الفران. وهانتوما معايا، خليكم معايا حتى الاخر ديال لا فيديو.
هنايا البنات كما كتلاحظوا معايا، من بعد ما خليتهم ارتاحوا لي المره الثانيه لواحد المده ديال 10 دقائق تقريبا، دخلتهم الفران وغادي نشعل عليهم وغنخليهم يطيبوا. ما كياخذوش لينا الوقت بزاف، غير حداو معاهم باش ما يتحرقوش ليكم. الشكل النهائي ديال الكريسات ديالي كيجيو على هذا الشكل هذا. انا درتهم شويه كبيبرين كيف ما كتلاحظوا، ساهلين وكيجيو رطبين وهشاش. وكيف ما شفتوا راه ما كياخذوش منا الوقت، كيمكن لك تحضريهم وتمشي تقضي شغلك بدون ما يخمروا لك واحد شويه، وكترجعي تكمليهم عاوتاني. ساهلين ماهلين، كنتمنى تجربوهم وتردوا عليا في التعليقات ديالكم. ما تنساوش البنات تخليو ليا التعليقات ديالكم، هكذا كتشجعوني ولو غير بنقيطه. هانتوما الكريسات كيفاش كيجيو رطبين وهشاشين، غادي نقسمها لكم وغادي نشوفوا كيفاش كيجيو. فعلا سهلين، كيجيو رطبين وهشاش. كيمكن لكم تضاعفوا المقادير، انا استعملت غير هاد تقريبا هنايا انا درت واحد لاطه كيف ما كتلاحظوا راها كبيره. كيمكن لكم تضاعفوا المقادير وتحتفظوا بهم في المجمد، هكذا كينفعوا الا جاوكم الضياف على غفله. ودابا غادي ندوز باش نصايب لي بات بلا صوص بيشاميل. هانتوما معايا هنايا عندي واحد نص لتر ديال الحليب بارد، 2 معالق كبار ديال الزبده، و2 معالق كبار ديال الدقيق الابيض. هنايا في كاسرونه كناخذ دوك 2 معالق كبار ديال الزبده، ديما نفس القياس ديال الزبده، نفس القياس ديال الطحين. غادي ندوبو ديك الزبده حتى كتذوب لينا، وغادي نضيف عليها داك الطحين. هنايا غادي نضيف دوك 2 معالق كبار ديال الطحين من بعد ما ذوبت ديك الزبده. وديما البوطه كتكون قليله، كنجمعوا داك الزبده مع ديك الطحين حتى كتجمع لينا وتكور لينا. راكم كلكم عارفين الطريقه ديال لاصوص بيشاميل، راه ساهله. من بعد كنضيفوا ليها داك الحليب تدريجيا بشويه بشويه، وحنا كنحركوه باش ما تلصقش لينا. وكنضيف واحد شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار. ومن الافضل الا كانت شي واحد شويه ديال الكوزه، كتعطي فيها واحد المذاق رائع. المهم كنخليوها حتى كتقرب تعقد لينا، وكنزولوها من على النار. وفي هذا الاثناء رانا دايره لي باط كيتسلقوا ليا. خليكم معايا حتى لاخر لا فيديو. لاصوص بيشاميل ديالي من بعد ما وجدات غادي نصبها فوق من لي بات ديالي، وها انا ساليت. دابا غادي ندوز نحضر معكم واحد الوصفه زوينه زوينه بزاف بالنسبه لهذا الجو هذا الناس. ودابا غادي ندوز نحضر معكم واحد الوصفه طبيعيه
الكحة أو السعال. بما أننا في هاد الشهر هذا الأغلبية كيكونوا ضاربهم البرد. هاد الوصفة هادي طبيعية للصدر، بالنسبة اللي كتشدو ديك الكحبة المجهدة، اللي الكحبة العامرة اللي ما كتبغيش تحيد دغيا، واخا الواحد كيعيا ما يشرب السيروات، كيعيا ما يشرب الدوايات. كنفضلو نديرو دواء العرب كما كيقولوا، دواء طبيعي بالعسل الحر. الاغلبيه كيكون فيهم العسل الحر. هاد الوصفه هادي بمكونين اللي كندير ليها معلقه ديال السكينجبير اللي كتكوني طحنه على يدك، ومعلقه ديال العسل الحر، وكنخلطوهم مزيان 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 حتى كينسجموا مع بعضياتهم. وهنايا دائما كديروا غير داك القياس اللي غادي تاخدو، حيت ما يمكنش تخلطوا هاد الخلطه وتخليوها في الثلاجه. دائما كديري القياس اللي غادي يشرب الانسان في هذيك اللحظه. ومن الاحسن يشربها الواحد قبل ما ينعس ديك الساعه، باش كما كتعرفوا السكينجبير راه كيكون سخون. من الاحسن تخاد هاد الوصفه في الليل قبل النوم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تشجيعاتكم ليا، وتخليو لي التعليقات ولو غير بنقطه وحده. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وفي روتين جديد ان شاء الله.